السلام les fans زوينين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ توحشتوني اكيد، انا توحشتكم الكبيدات ديالي. جيتكم في هذا ال vlog اللي خفيف ظريف على قلوبكم الكبيدات ديالي، وفيه بزاف ما يتقال لبعض الناس، وسمعوا فيه مزيان اش كاين واش وقع. صافي، يلا خليكم مع الفيديو، تحية لكم. كل صباح نصبحوا في نفس الروتين، كل صباح كل صباح كل صباح نصبحوا نفس الروتين على الاخرى. انا طيخ اخوت، انا نهار نفس الروتين، ما كاينش جديد او جديد ما كاينش. زيدوا على هذا اللي دار التحويل، راه بقى شي قد على المسؤولية، انا اللي داير التحويل. يلا حولوا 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 انتم. راه هاد الاواخر ديال هاد السنوات الاواخر، علامات الساعة، علامات الساعة، والله الا كبيدات العلامات الساعة، والله الا كبيدات علامات الساعة. ها انتم الراجل عنده ثلاثة الولاد، ثلاثة الولاد، شاف الصبليون باش يبدل راسو، يعاون عائلته، يحسنوا الوضعية. الساعة شا ولا هامل، بدل الجنسية، يعني السمية ولا باولا، ودار التحول. ها او المغاربة، واش هادشي يا المغاربة؟ واش تسمعوا هادشي اللي سمعت ولا لا؟ ايوا واش تسمعوا هادشي اللي سمعت ولا لا؟ وتيخرج في عيني وتيسنطح في عيني وتيخرج في عيني. لا راه ما داير والو، هو خلى ثلاثة الدراري ضحية، ضحية مساكن في المجتمع. المجتمع ديالنا ما تيرحمش، فهمتي؟ المجتمع ديالنا ما تيرحمش الكبيدات. دابا ينساو كاع الدراري وما يشوفوش داكشي ويجي يفكروا واحد اخر. دابا بالنسبة لكم هذه رجوله؟ باش تعرفوا راه تنقول لكم الرجال قلالو، الرجال قلالو. اللي عندها شي راجل تسد به بيديها وبرجليها، راه ماشي الراجل يكون ذكر، الراجل يكون معنويا وماديا وسند ليك ولولادك. فهموا فهموا. ها هو دابا خرج على راسو، ماشي خرج على حياته هذيك، خرج على مراته، خرج على وليداتو، ضيع على المستقبل ديالهم. اشنو غيبقاو يقولوا؟ يا قلت لكم راه الرجال ولاو يشطحوا في الطيب، ولاو يتحاولوا كاع يتحاولوا. هادشي انسان ما قالش على المسؤولية، فهمتي؟ ودوك الفلوس اللي يخسرهم تحويل يخسرهم على ولادو. راه تنقول لكم راه كاينين شي رجال تشدوا ديال امهم تحطوهم ما تحنوش فيهم، ونكذب عليكم والله العظيم. انا رجال طالع ليا في صحتي، والله ديما نكذب عليكم، الرجال طالع ليا في صحتي. بحال انايا هاد خاينه اللي تيدور تا هي تيدور تا هي وتيجي يهضر بوجه حمار، بنتي بنتي بنتي. عرفتي شنو قال؟ شنو تيقول؟ تيقول خليني تا نكون موجد راسي ونجي، ديك الساعة ما تبقاش هاد الهضرة. فهموا الخوت، تنوضي انتي ومازال تكرفسي وتضربي تماره وتا يوجد هو كرو على خاطرو، فهمتي؟ عاد يجي حكا ويدير ويدير الشيء اللي ما دارش القليل ما عمرو ما يدير، والشيء اللي ما حنش على ولادو في هاد الظروف ما عمرو غيحن عليهم، والشيء اللي ما هزش بولادو في هاد الظروف هادي ما عمرو غيهزهم. باش نكونوا متفاهمين متفاهمين. شتي رجال، شتي رجال، راه هادو هما رجال، راه هادو هما رجال، هما هادو اللي لو قال لك تيهزو، هما هادو الرجال، هما هادو الرجال الخوت. كي بغيتو هاد المراة مسكينه تبقى؟ قولوا لي كي بغيتوها تبقى بعقلها بصحيحة؟ قولوا لي كي بغيتو هاد المراة، كي بغيتو هاد المراة تبقى بعقلها بصحيحتها؟ اختي راه شنقول لك، شنقول لك راه ما بقى ما يعجب في هاد الدنيا هادي، والله العظيم ما بقى ما يعجب. الله يدينا في الضوء. هذاك بعدا راه مشى. شد واحد الطريق ديال تميتليت وبدلو ودار، يعني ضرب على دوك الدراري. عارف انا ما نهزكمش، فهمتي؟ خلاهم تيتعذبوا. وكيت اللي عندهم بواتهم تيقول لهم ايوا تنهزو، ايوا تنديرو هاك وهاك وهاك، حاشاها المتابعين. رجلة ديالك شتي انا السبان، شتي السبان عندي هذيك كنت نضحك بحال هكا نقول الله عندي مواك. شتي السبان عندي نضحك ونقول الله عندي مواك، فهمت؟ ولكن السبان ديالي ديال المعقول، لو غادي تسمعوا وتستجبوا وتحطوا في وديناتك. هي انت ماشي راجل وما عمرك غتكون راجل، ما عمرك غتكون راجل في عيني. ها خليها حلقة في ودانك، ما عمرك غادي تكون راجل بين عيني ولا في عيني. حقاش الرجله نعاود نقولها اهتمام ومعنى وفهمتي بزاف د الحوايج. ديما بنادم في جنبك، وانا ما تطلبش توقف في جنبي. كنتي سحاب ليا اب مثالي توقف في جنب بنتك، انت ديوتي، انت ديوتي. غير هذاك عنده الجرأة بدل راسو ورجع متحول، انت ما عندكش الجرأة عايزة تنبح. اي اي اما انايا تحبني غنحسبك راجل، باش غنحسبك راجل؟ ها باش غنحسبك راجل الا ما هزيتيش بنتي؟ باش غنحسبك راجل الا ما عاونتيش بنتي، ولا ما هزيتيش بنتي، ولا ما حققتيش لبنتي داكشي اللي ما حصلتيش ليها 17 عام هادي ولا غير شوية منه؟ باش غنحسبك راجل؟ بالهضره، بالهضره. سير عطا امك مصيبة، عطا امك تشتيته، امك عيرتني، امك دارت لي، امك دارت لي. بلا ما تبرد على قلبك، بلا ما تبرد على قلبك، فهمتيني؟ الرجولة باينة، وبلا ما تبرد الطريق باينة. كاين جوج طرقان، وحده تديك وحده تمشي نيشان. فكر مزيان. عييت. عييت وطبت وتواسيت ولا شنو تيقولوا ليه. ها العار، ها العار، لا ما وقفوا معايا وجه لله، وجه لله، لله، لله وقفوا معايا لله، فهمتي؟ خايبة انا زوينة، المهم ما ديوهاش فيا، وقفوا فيا وجه الله، راني محتاجاكم وربي اللي عالم. اي اي حمقى انا، حمقى انا، حمقى انا، حمقى.